كيفكم؟ شو الأخبار؟ معي سليمان كنعان من سوريا. هي أول حلقة بالقناة. ترددت كثير، يعني هي بعد شي سنة ونص تقريبا، من سنة ونص وأنا بدي بلش. الأسباب اللي خلتني إنه أتأنى شوي، كان عندي يعني خوف من الفشل يعني. بس طبعا صنعت كثير محتويات وتخطيت هاي المرحلة وواجهت مخاوفي. يعني هلا اللي ما بيعرف، يعني في قناتين أنا بشتغل عليهم على اليوتيوب، وهذول القناتين ما حدا بيعرف يعني مين صاحب القنوات هي، لأنه بشتغل بالذكاء الاصطناعي، بنزل حلقات الذكاء الاصطناعي، وما حدا لحد هسه بيعرف صاحب هي القنوات. وقت نوصل إن شاء الله، إن شاء الله ال 50,000 مشترك راح تتفاجئوا، يعني رقم، بس أنا طموحي عالي كثير. لما نوصل 50,000 مشترك راح نزل حلقة وفرجيكم على هي القنوات، يعني اصدمكم بهي القنوات. طبعا وحدة أجنبية ووحدة عربية قنوات. وأنا بعد عندي أكثر من مشروع من قنوات هي راح أسوي الثالثة بعد فترة. إن شاء الله نكون هيك، تكون بداية المشوار معكم، بداية الطريق، بداية النجاح، ومن صفر مشترك ل إن شاء الله ما بعرف قديش راح نوصل. طبعا عند كل يعني لما 100 مشترك راح جاوب على أسئلتكم، على 1000 مشترك راح جاوب على أسئلتي. على الانستا هلا بحط حساب الانستا على 1000 مشترك، على 10,000 وهيك يعني إن شاء الله، ما بعرف ما بعرف. وإن شاء الله يكون الطريق حلو معكم. طبعا ما راح يكون سهل يعني. أول حلقة وسنة ونص كانت يعني الفكرة، من سنة ونص لحتى بلشت، وما بعرف الحلقات الجاية كيف راح يكون شكلها وكيف راح تكون بالضبط. هي أول حلقة بالقناة، أول حلقة بالقناة. مرحبا، كيفكم؟ شو الأخبار؟ أني خيكم من سوريا. اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس، اشتركوا بحساب الانستا، وطبعا في حساب على التيك توك.